بتشخر كتير أثناء النوم، أو كمان صوت الشخير عالي جدا لدرجة إنها بتزعج كل اللي حواليك معاك في البيت. لو كمان عندك مشكلة في النفس أثناء النوم، النفس متقطع أو بتقوم بمعنى أصح في شهقات وانت نايم، يبقى انت ممكن تكون عرضة لمرض خطير جدا اسمه sleep apnea. السليب ابنيا هو انقطاع النفس النومي. الحقيقة عندنا نوعين من السليب ابنيا، نوع اسمه central sleep apnea وده اسمه بمعنى بالعربي يعني اسمه انقطاع النفس المركزي، والنوع الثاني اسمه obstructive sleep apnea وده معناه انقطاع النفس النومي الانسدادي او الانسدادي النومي. حلو، ايه الفرق ما بين الاثنين؟ الحقيقة انه السنترال سليب ابنيا او انقطاع النفس المركزي ده بسبب تعطل او مشكلة في اشارات المخ اللي بتوصل لعضلات التنفس اثناء النوم، والمشكلة ديت بينتج عنها وقف التنفس من فترة لاخرى، طبعا بشكل متكرر اثناء النوم. انما ده مش موجود اكتر يعني مش منتشر قوي، اللي منتشر اكتر و very common across الادلتس عندنا الحقيقه اكتر من 30% من المصريين بيعانوا من المرض ده، ولما هتبتدي تسمع اعراضه هتلاقيها انها ممكن تنطبق على ناس كتير من اللي موجوده معاك في البيت. فخلال النوم بتاعنا اتس اوكي جدا انه يحصل شويه ريلاكسيشن او ارتخاء في العضلات اللي موجوده جوه مجرى الهواء بتاعنا، وده ممكن يخلي مجرى الهواء يضيق شويه. انما مش من الطبيعي ابدا انه يحصل ريلاكسيشن زياده عن اللزوم. الزياده عن اللزوم ده بيخلي ان مجرى الهواء يضيق اكتر، ولما هيضيق اكتر ده بيخلي يحصل فايبريشن في منطقه السوفت باليت او يعني منطقه مجرى الهواء اللي فيه الحنجره، وده اللي بيطلع صوت الشخير العالي جدا. كمان ريلاكسيشن بيبتدي يحصل اكتر واكتر، ومنطقه عضلات الفك واللسان ترجع لورا وتبتدي تقفل مجرى الهواء تماما، وبكده كميات الاكسجين ما بتدخلش ولا في كربون دايوكسيد الجسم بيقدر يتخلص منه. ولما يبتدي يزيد عن الحد ده بيكون انذار بالنسبه للبرين او المخ بانه يصحي المريض ويخليه يفتح او يشهق علشان يدخل الهواء مره تانية. الموضوع ده بيفضل يتكرر اكتر من مره في خلال نومه، وممكن توصل ل 30 مره في الساعه الواحده. الاسباب المنتشره للسليب ابنيا اول حاجه زي التقدم في العمر او تقدم في السن. كل ما كان البيرسون او كل ما كان الشخص اكتر كبير في السن ده بيسبب انه ضعف في عضلاته، فيبتدي مجرى الهواء يضيق اثناء النوم او ممكن يقفل تماما. كمان الرجال معرضين اكتر للاصابه بالسليب ابنيا اكتر من السيدات. التدخين طبعا بصفه عامه من الحاجات اللي بتسبب السليب ابنيا. كمان شرب الكحوليات لانه بيسبب ارتخاء في العضلات، ان احنا ناخد شويه ادويه المهدئات او الماسل ريلاكسنت، كل الحاجات دي بتؤدي الى السليب ابنيا. بالنسبه للاطفال اللي عندهم اللوز وخصوصا التهاب في اللوز ده ممكن يضغط على مجرى الهواء يبتدي يقفلها اثناء النوم، وممكن نسمع اطفالنا بتشخر اثناء النوم، ده بيكون من اسبابه. كمان الناس اللي عندها سمنه مفرطه او عندها سمنه عاليه فبيبتدي يتكون دهون حوالين الفارنكس او حوالين مجرى الهواء وبيبتدي يسدوا. بالنسبه للاعراض، ايه اعراض المرض ده غير الشخير طبعا بصوت عالي وتوقف النفس اثناء النوم والصحيان او الشهقه اللي بتحصل اثناء الواحد نايم؟ الحقيقه مش انت اللي هتقدر تشوف اذا كان انت بتصحى اثناء النوم او لا، لان الحقيقه المريض ما بيبقاش حاسس، لكن اكتر حد بيبقى حاسس اللي معاه في البيت، انه بيلاقيه بيصحى اكتر من مره وبيشهق وشخيره صوته عالي. دول اول عرضين، انما في اعراض تانية. طبعا بيبقى فيه توتر جدا في الصباح، الناس وهي صاحيه الصبح بتبقى متوتره جدا، بتبقى very aggressive عنيفه قوي، كمان عندها mood swings بشكل كبير، تقلبات مزاج. كمان بيبقى عنده ضعف في الكونسنتريشن، يعني صعوبه في التركيز، ضعف كبير في الذاكره خصوصا الشورت تيرم ميموري. بيبقى عنده حاله من حالات الكونفيوجن او الارتباك طول الوقت، فتيج، ارهاق. كمان بيبقى ممكن يوصل لحالات اكتئاب depression شديده. بينام اثناء النهار كتير، بيبقى طول الوقت تعبان وبينام، ممكن ينام في اجتماع، بينام في الشغل، بينام وهو سايق، تعبان.
من الأعراض كمان المهمة إنه بيبقى فيه صداع في أوقات النهار أول ما بيصحى من النوم أو أول فترة من بعد الصحيان بيبقى بيعاني من صداع شديد. ومن أكتر كمان الأعراض اللي بتبقى موجودة وإحنا مش بناخد بالنا منها حاجة اسمها overreactive bladder، وده بيخليه يروح أكتر من مرة في خلال النوم إنه يروح للحمام. ساعات كمان أثناء النوم ممكن للأسف لو مع تقدم العمر والعرض ده ما اتحلش ممكن يحصل تبول ليلي أو إنه يحصل bed wetting. طيب ايه الكومبليكيشنز او ايه خطوره بقى ان يبقى عندنا مرض ده زي كده ومش بنعالجه؟ الحقيقه الكومبليكيشنز بتاعت السليب ابنيا خطيره جدا، ممكن في بعض الاحيان تؤدي للوفاه. من ضمن الكومبليكيشنز طبعا جلطات في المخ بتبتدي تتكون، مشاكل في القلب والاوعيه الدمويه بتبتدي تبقى موجوده، يؤدي الى فشل كلوي، ممكن يؤدي لمرض السكر. طيب نروح لمين في حاله ان احنا اكتشفنا فعلا ان احنا عندنا سليب ابنيا؟ السليب ابنيا الدكاتره المتخصصين فيها هي دكاتره الجهاز التنفس، كمان دكاتره الانف والاذن والحنجره، كمان في دكتور متخصص في النوم. انا روان بندق وده بوندولوجي.